كيف بقيتي حبيبي؟ ها كيف بقيتي؟ هادي رجلي من عند الطبيب، مشيت وريتو الفيديو ديالو، قال لي كبير ما عندوش الحل كما قالوا لي البارح الاخرين في التليفون. دابا جبت ليه غير شوية خيزو، فيه التفاح، فيه شوية البنان، قال لي عطية ياكل شوية وصافي. هي على حسب الكبر ديالو، هي ما كاين حتى دواء. وما تنعطيه des vitamines، ها هما راه تنشربهم ليه في الماء، ها هما. انا خويت كاع الماء، خويت الماء كاع تلفه. فيكتور، هاك الحبيب، هاك هاك، بغيتي تاكل شويه، هاك تاكل شويه، هاك. كولا ماما كولا. المهم شوية تياكل. كول كول فيكتور. قال لي يعطيه ياكل صافي. بحالنا بحالهم حتى حنا، بحال قلتي واحد الانسان كبير شارف عنده 90 100 عام، تبارك الله راه عاش، راه كبير. bien sûr حتى هما راه يدير ليه تاويل، يا ربي يدير ليه تاويل، يلطف به، ياخذ روحه بسلام وصافي. هذا ما كان. هاك حبيبي هاك، كمل بنانتك، كمل، عزيز عليك البنان. هاك فيكتور. كمل حبيبي كمل. واش انا دابا غير ربي دير الروح ديالو بسلام وصافي. ما كاينش حل، ما كاينش حل. الناس اللي تيقولوا بالنسبة للشوكولاته تعطيه الشوكولاته، تعطيه الشوكولاته، تنعطيه غير شوية. شحال تنعطيه الشوكولاته؟ الشوكولاط كان غيهضر عليه على العام الاول، العام الثاني، في العام ماشي تا كبر. لا علاقة بالشوكولاط لهادشي، لا علاقة، لان الشوكولاط ما تياكلش شي quantité كبيرة ديال الشوكولاط ولا طريف un morceau صغير، راه ماشي. راه تا عامل ديال السن راه تا هو تيلعب واحد الدور. راه بشوية حبيبي بشوية، خاصني نبدل لك عاوتاني هذيك الزقتيه. ودعواتكم معه، يا ربي قبط روحه بسلام وصافي. هذا مكان حبيبي.